الريحان عند الله اشفع لنا عند الله يا صاحب الزمان ادركني يا صاحب الزمان ادركني يا مهدي يا وصي الحسن والخلف الحجاج أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توكلنا واستكبرنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله هر نمن حاجتز بر كترين قلب رئيزة قلبزة وبلتا بلارين قرقبان ده دو كمين كوك كمين دينزير يا سادتي ومواليا إني توجهت بكم أئمتي وودتي يوم فجري وحاجتي إلى الله وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله فكوني فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة إلى الله من الله تكون عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليه أجمعين ألعن الله أعداء الله الظالمين من الأولين والآخرين آمين يا رب العالمين آمين.